شهر 6 تقريبا. 7 حلو قوي. دي بشرة من البشرات اللي بتحفظ اللون، بتحفظ فيها اللون من أول مرة، ما شاء الله عليها. وأختها جت مرة عملت وشفتهاش تاني. برضه من البشرات اللي بتحفظ اللون.
عايزة اتفرجي طبعا ده. هجيب لك مراية دلوقتي. حب استطلاع. حب فضول. ايوه. فصيحة. نحاول نعمل. ده عايز بنج كله. او نصف. ايوه. او بنج وش. ايوه بنج يعني لو وش. في حاجة اتفضلي في المنطقة دي.